السلام عليكم. في هاد الحصة إن شاء الله غنحاول ندوز لكم فقرة ديال الدالة الأصلية تاع الدالة الأسية إن شاء الله. تبعوا معايا غنكتب لكم بعض القواعد تاع الدالة الأصلية للدالة الأسية. تبعوا معايا مزيان. دابا إلا كانت الدالة الأسية نعتبروها هي إف صغيرة. إلا كانت عندك الدالة على هاد الشكل إكسبونسيال إكس، الدالة الأصلية هي نفسها، الدالة الأصلية تاع إكسبونسيال إكس هي نفسها. متفقين؟ دابا الدالة الأصلية تاع أو إلا كان عندك فوق أكس أو جوج إكس ثلاثة إكس، الدالة الأصلية هي واحد على إكسبونسيال إكس. كاين اللي غيقولي علاش أستاذ؟ أنا نشرح لكم. هاد إكسبونسيال إكس هي واحد على متفقين؟ إكسبونسيال إكس أنا غنشرح لكم ليه. متفقين لحد دابا في هادو ولا لا؟ شوفو معايا مزيان. دابا نريد والو كانت عندي هادي هاي ضربت قسمت على متفقين؟ هي واحد على هاد ماشي هي إكس بريم إكسبونسيال إكس ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ ماشي هي هادي. ولا كانت عندك أو بريم إكسبونسيال أو، شنو الشقاق تاع إكسبونسيال أو؟ هو أو بريم إكسبونسيال أو. ولا كانت عندك هادي تقدر تستنتج الدالة الأصلية هادي، تقدر تكون تستنتج هادي. إلا كانت عندك هادي غتستنتج هادي. دابا هاهي عندنا أو بريم إكسبونسيال إكس اللي هي واحد على غتبقى إكسبونسيال إكس. هاي نقدرو نستنتجو إكسبونسيال أو بريم، يعني هاي أو بريم هي هادي إكسبونسيال أو اللي هي إكسبونسيال أو إكسبونسيال إكس. هانتوما شوفو ضربت قسمت على هاد هي إكس بريم. متفقين ولا لا؟ هاد شوف كانت عندك إكسبونسيال إكس غضرب في هاد وتقسم عليها باش تلقى القاعدة. ملي ضربنا في وقسمنا على هاد دينا إكس بريم. متفقين؟ إكسبونسيال إكس هاد إكس بريم إكسبونسيال إكس هي إكسبونسيال إكس. متفقين؟ صافي بصح الصبور شكل. دابا إلا كان عندك إكسبونسيال ناقص إكس، شنو الدالة الأصلية تاعها؟ بطبيعة الحال الدالة الأصلية تاعها هي ناقص إكسبونسيال ناقص إكس. بطبيعة الحال راه كاينة زائد واحد سي في الدالة الأصلية كلكم كتعرفوها. متفقين؟ شنو هي الدالة الأصلية تاع أو بريم إكسبونسيال أو؟ هي إكسبونسيال أو زائد سي. هاهي شوفو شنو هي الدالة الأصلية تاع أو بريم إكسبونسيال أو؟ هي إكسبونسيال أو زائد سي. متفقين ولا لا؟ متفقين. هاد القواعد اللي كتبت لكم بغيتكم تحفظوهم. متفقين. دابا هادي تا نقدرو نستنتجوها. هادي عاطيك دابا اش عاطيك إكسبونسيال ناقص إكس. اش كتقول لنا؟ خاصني واحد الناقص، الو غنضرب في الناقص في الناقص باش تولي كتقول مع راسك أو بريم إكسبونسيال أو الدالة الأصلية هي إكسبونسيال أو. كتقول خاصها أو بريم اللي هي هاد ناقص إكس. كتقول دابا إلا شقيت ناقص إكس غتجينا أنا هي ناقص واحد. عندي شي ناقص واحد حدا؟ معنديش. الو نضرب في الناقص ونضرب في الناقص. متفقين؟ اللي هي ناقص إكسبونسيال ناقص إكس. الو هي ناقص واحد إكسبونسيال ناقص إكس اللي هي ناقص إكس بريم إكسبونسيال ناقص إكس اللي هي ناقص إكسبونسيال ناقص إكس. هاي عندك ناقص إكس بريم. هاي أو بريم كاينة أو هي ناقص إكس. هاي إكس ناقص إكس بريم إكسبونسيال ناقص إكس هي أو بريم إكسبونسيال أو. الدالة الأصلية هي إكسبونسيال ناقص إكس. هاد الناقص الأول هاي. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز لكم في التمارين التطبيقية. المهم صحتي وخلي القواعد ندوز لكم دابا لبعض التمارين التطبيقية.
شاء الله رانا نخدم في الدالة الأصلية شي 3 تمارين تطبيقية إن شاء الله. ركزوا معايا بشوية ليكم. دابا غنبداو بالمثال الأول. قالك في كل حالة من الحالات التالية حدد مجموعة الدوال الأصلي للدالة اف على المجال. ناخد الدالة الأولى اف دو اكس كتساوي اكسبونونسيال 2 اكس زائد 1 زائد 1 صافي كاينة الفوق. دابا نتا اش كتقول مع راسك؟ كتقول خاصها تكون عندي اي بريم اكسبونونسيال اي. متفقين؟ كتقول اجي نشتق حيت الفوقانية اكس زائد 1 بريم شحال؟ هي جوج. خاصها تكون هنا باش تكون هنا باش تكون اي بريم، يعني باش تكون هادي بريم باش تكون اي بريم، يعني باش تكون هادي بريم حدا ليكسبونونسيال. هادي بريم شحال؟ هي جوج. واش هاد جوج كاين حدا ليكسبونونسيال ولا لا؟ مكايناش. الوغ غنضرب فيها ونقسم عليها. كتقول يعني كتعطيك جوج هاي غنضرب في واحد على جوج غتقسم تسمحولي واحد على جوج جوج اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد اللي هي واحد على جوج جوج اكس زائد واحد بريم اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد هاي اللي هي تسطيم واحد على جوج شني هي هاي او بريم اكسبونونسيال هي اكسبونونسيال زائد سي اللي هي اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد زائد سي. هاي الدالة الأصلية هادي هي كاونت. متفقين ولا طبقت القاعدة؟ هاي او بريم هاي او بريم اكسبونونسيال او اكسبونونسيال او. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز المثال الثاني غنمسح السبورة. المثال الثاني عطينا اف دو اكس تساوي اكسبونونسيال اكس على اكسبونونسيال اكس زائد واحد. هادي خاصك تكون عاقل على الدالة الأصلية تاع الالين. ذكروا بها جاب الله اللي كانت عندك او بريم على او الدالة الأصلية هي الين القيمة المطلقة تاعها. كتقول دابا عندي هاد الحال دالة على دالة كتقول أنا نشق هادي في الوساخ المقام خاصني نشقو في الوساخ. الشقة تاع ليكسبونونسيال قلنا هو نفسه الشقة تاع واحد وزيرو يعني الشقة تاع اللي كاملة هي ليكسبونونسيال. واش هي اللي كاينة فوق ولا لتحت ولا لا؟ هي. الوغ هادي غنعوض باكسبونونسيال اكس زائد واحد بريم. اش غتولي؟ كتساوي اكسبونونسيال اكس زائد واحد بريم على اكسبونونسيال اكس زائد واحد. متفقين؟ هادي دابا هادي اف دو اكس. متفقين؟ الدالة الأصلية هاي او بريم على او الدالة الأصلية هي الين او بطبيعة الحال زائد سي. يعني الدالة الأصلية تاع هادي كرونت اف دو اكس هي الين القيمة المطلقة اكسبونونسيال اكس زائد واحد زائد سي واحد كونستانت. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنمسح السبوره باش ندوز الدالة الأصلية الموالية. الدالة الأصلية الموالية طاق اف دو اكس كتساوي واحد على اكس او كاري اكسبونونسيال واحد على اكس. كتقول مع راسك خاص تكون عندي او بريم خاصها تكون عندي او بريم اكسبونونسيال او. كتشوف الدالة اللي فوق الاكسبونونسيال كتلقى هي واحد على اكس. كتقول اجي نشقها في الوساخ واحد على اكس بريم هادي قاعدة هي ناقص واحد على اكس او كاري خاص كلشي يكون حافظها. كتشوف حدا الاكسبونسيال واش حداها واحد على اكس او كاري كاينه. الوغ اش ناقصك؟ ناقص. كتقول ناقص هاني ناقص. كتقول اذا خاصني نضيف ناقص واحد على اكس او كاري اكسبونسيال واحد على اكس. باش تطبق القاعده كتقول هاد ناقص واحد على اكس او كاري غنعوضها بواحد على اكس بريم يعني غتولي ناقص واحد على اكس بريم اكسبونسيال واحد على اكس. كتقول الدالة الأصلية تاع بريم اكسبونسيال او هي اكسبونسيال او يعني الدالة الأصلية تاع هادي هي ناقص اكسبونسيال هاي يعني كرونت اف اش كتساوي ناقص اكسبونسيال واحد على اكس زائد واحد كونستانت.
متفقين معايا دابا ولا لا؟ هادي راه بطبيعة الحال هي كرونت اف دو اكس. متفقين. دابا غندوز للدالة الموالية. طاك دابا مسح دابا السبورة. طاك دابا اف دو اكس كتساوي اكسبونسيال 3 اكس زائد 1 على اكسبونسيال اكس. اش كتقول هادي؟ غنفرقها بحال قلتي عندك ا زائد بي على سي، هي ا على سي زائد بي على سي. فاهمين؟ فرقوا معايا. غتولي اكسبونسيال 3 اكس على اكسبونسيال اكس زائد 1 على اكسبونسيال اكس. كتقول هنا عندك اكسبونسيال ا على اكسبونسيال بي، دي قاعدة هي اي. نكتب لكم هنا اكسبونسيال ا على اكسبونسيال بي، اي هي الاكسبونسيال ا ناقص بي. هادي كتطلع فوق كتولي ناقص، يعني تولي اكسبونسيال 3 اكس ناقص اكس، يعني تولي الاكسبونسيال 3 اكس ناقص اكس اللي هي الاكسبونسيال تاع جوج اكس. ولا قول بحال اكس، تعرف بحال عندك اكس أس 3 على اكس، اكس مع اكس غيبقى الفوق اكس او كاري. كذلك هذا ملي غيطلع مع هذا غتبقى اكسبونسيال 2 اكس، هذا ملي غيطلع الفوق اش غيولي؟ زائد اكسبونسيال ناقص اكس. متفقين؟ ملي وصلنا لهنا كتقول اش يدير في الوسيخ؟ عندي اكسبونسيال او، خاصني او بريم قاعدة كتقول او بريم خص يكون عندك او بريم اكسبونسيال او. متفقين؟ ولا كتقول عندي سيدي هنا اكسبونسيال 2 اكس. لما كتشبه في هاد القوانين نوريكم واحد الطريقات اللي كيوصل لهنا. كاين اللي كيدير الطريقه الاولى كيقول خاصها تكون عندي او بريم اكسبونسيال او. ركزوا معايا، كيقول او كيجيب الوسخ كيشق كنلقاه هي جوج. كيقول لنا واش كاين عندنا جوج؟ ما كايناش هاد الجوج. الوغ خصني ندير نضرب في جوج ونقسم على جوج، هي واحد على جوج اكسبونسيال اكس زائد اكسبونسيال ناقص اكس. المهم نوريكم دابا انا هادي نوريكم هادي نخليها هي الاخر. هادي المهم متفقين. ركزوا معايا دابا مزيان، ركزوا معايا. اش كيشد عاوتاني كذلك هنا شدينا جوج اكس شقيناها في الوسخ، هاي جوج اكس شقيناها في الوسخ عطاتني جوج. شنو نشدو هنا؟ غنشدو هاد ناقص اكس غنشقوها في الوسخ. الشقاق تاع ناقص اكس بريم هي ناقص واحد، هاي هي ناقص واحد. هاي سمحولي كتشد هاد ناقص اكس كتشقق هي ناقص واحد. واش ما كايناش ناقص؟ لا، الو خاصك دير ناقص، يعني غتولي ناقص اكسبونسيال ناقص اكس. هاي متفقين؟ كتقول هي تولي واحد على جوج في جوج. هادي كتعوضها بجوج اكس بريم، حقاش قلنا جوج اكس بريم هي جوج اكسبونسيال جوج اكس ناقص قوس. هادي كتقول اش درك هذا الاكسبونسيال هو ناقص واحد اكسبونسيال ناقص اكس. متفقين؟ كيساوي واحد على جوج اكس بريم اكسبونسيال جوج اكس ناقص. كتقول دابا هاد ناقص واحد، هاد ناقص واحد ها هو ناقص اكس بريم، حقاش واش قلنا ناقص اكس بريم هي ناقص واحد. هاي ناقص اكس بريم اكسبونسيال ناقص اكس. وكتجي طبق قاعدة هاد واحد علاش كتقول غيبقى عندي هاي يو اكس بريم في هادي. عندك دابا يو بريم اكسبونسيال هاي هي اكسبونسيال يو، يعني هادي هي اكسبونسيال 2 اكس ناقص هاد ناقص اكس بريم اكسبونسيال ناقص اكس. بحال هاد القاعدة هي اكسبونسيال يو، يعني اكسبونسيال ناقص اكس زائد واحد سي، هادي هي كرونت دو اكس. متفقين ولا لا؟ متفقين. هذه الميثود الاولى. اعتمدنا على هاد القاعده. نجيو للميثود الثاني. الميثود الثاني اش كتقول؟
شنو هو الشقة تاع اكسبونسيال ا اكس؟ هي واحد على ا اكسبونسيال ا اكس. الو كدير نيشان كرونش اف دو اكس كتساوي هادي هي واحد على جوج اكسبونسيال 2 اكس. طبق القاعدة، عندك هنا اكسبونسيال ناقص اكس، اجي طبق هادي هي ناقص اكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد سي الدالة الأصلية. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين. غنمر دابا للدالة الأصلية الموالية. عطاك فيها نمسح له السبورة، عطاك فيها اف دو اكس كتساوي سينيس اكس اكسبونسيال الفوق راه كاين الكوس كوس اكس. اش كتقول؟ كتقول سيدي غنشد هاد او غنشقها هاد كوس غنشقها في الوسع، غدير الدائرة المثلثية. هنا كاين الكوس، هنا كاين موان سين، هنا كاين موان كوس. كدير الدائرة المثلثية باش تعرف الكوس، باش تعرف الاشتقاق. هنا السين كتقول الاشتقاق تاع الكوس هو موان سين، الاشتقاق تاع الكوس هو موان سين. متفقين؟ هاو كوس اكس بريم هو موان سينيس. هاهو سيدي تيبا معايا. كتقول لنا اش عندي السينيس، معنديش هاد الموان، ناقصني موان. كتقول غنضرب في الموان وفي الموان، يعني غتعطيك هادي موان سينيس اكس اكسبونسيال تاع كوس اكس. اش كتقول تعطيك موان هادي موان سينيس اكس هي كوس اكس بريم، يعني كوس اكس بريم اكسبونسيال تاع كوس اكس. متفقين دابا ولا لا؟ درت لحد دابا والو. دابا عندك اي بريم اكسبونسيال او هي اكسبونسيال او، يعني هي ناقص اكسبونسيال كوس اكس زائد سي. هادي كرونت اف صافي. متفقين دابا فيها ولا لا؟ كرونت اف دو اكس بطبيعة الحال، هاد كرونت اف راهي كرونت اف دو اكس. متفقين. دابا غندوز للدائرة الموالية. دابا عندكم ديروا ليا بحال واحد الاخطاء واحد التلاميذ كيقول لي هنا كرونت اف ما كديرش، انت كتوصل التعبير للاخر، انت كتوصل التعبير للاخر كتطبق فيه القواعد. متفقين. دابا غنمر الدالة الاخرى. شنو عاطيك فيها بلاتي بشويه ساعد بس السبوره. عاطينا فيها اف دو اكس تساوي اكسبونونسيال اكس عامل اكسبونونسيال اكس ناقص واحد أس تلاتة. هادي كتلقى عندك أس دالة في أس. اش كتقول؟ كتقول كنعرف بلي هادي او بريم او أس ار ولا او أس ام بصفة عامة، راه هي الدالة الأصلية تاعها راه هي واحد على ان زائد واحد او أس ان زائد واحد زائد سي. كدير هادي في الوسخ. كتقول ها القاعدة اللي غنطبق، كتقول هاد او خاصني شدها، خاصني الشقة هاد او يعني الدالة الدخلانية، يعني هاد خاصني نشدها خاصني الشقة هي اكسبونسيال اكس. الشقيتها عطاتني اكسبونسيال اكس. كتقول واش هو كتشوف حدا الاو، يعني خاصني نشوف حدا الاو واش كاين او بريم ولا لا، يعني خاصني نشوف حدا هادي واش كاين هادي بريم ولا لا. هادي بريم اش كتساوي اكسبونسيال اكس. كتجي تشوف حدا الاو يعني كتجي تشوف حدا هادي كاينه الاكسبونسيال هي هادي. متفقين. الوغ نقدر نرومبلاسي هادي بهادي، يعني نقدر نعوض هادي بهادي. علاش تولي اكسبونسيال اكس ناقص واحد بريم اكسبونسيال اكس ناقص واحد أس تلاتة. دابا كتقول الدالة الأصلية تاع هادي الدالة الأصلية تاع هادي هي واحد على تلاتة زائد واحد ان هي تلاتة هي ربعة. هادي كرونت اف. دابا وصلنا كرونت اف دو اكس واحد على ربعة اكسبونسيال اكس ناقص واحد أس ربعة زائد سي او هي. متفقين.
المهم دابا في هاد الحصة احنا اكتفينا من هاد الشرح تاع الدول الأصلية التمرين التطبيقي. في الحصة المقبلة إن شاء الله غنحاول نزيدكم واحد التمرين تطبيقي آخر في الدال الأصلية إن شاء الله. يلا خليكم دابا في أمان الله.